عرف المسيح من ربنا إنه مهمته في الدنيا خلاص انتهت مؤقتا وهيبتدي رفعه للسماء، فبيبتدي يطمن التلاميذ وأصحابه. ما تيجي نشوف المسيح هيطمن التلاميذ ازاي، وايه هي اخر وصايا المسيح للتلاميذ في انجيل يوحنا الاصحاح رقم 14. المسيح بيقول: انا هطلب من الله معزٍ اخر، معين اخر، مؤيد اخر، يبقى معكم الى الابد. دي رسالة طمأنة للتلاميذ. طب يعني ايه اخر؟ يعني في حد قبليه قبل كده؟ ما كل الرسل قبليه. معنى كلام المسيح ان انا همشي وهطلب من الله رسول اخر، نبي اخر، زي موسى، زي عيسى، زي حسقيال، زي كل نبي. بس هو يختلف بقى عن كل الانبياء. ليه؟ لانه هيبقى معكم الى الابد، يعني ده نبي اخر الزمان، مفيش رسول بعده. فانا همشي وهطلب ان ربنا يرسل لكم نبي اخر الزمان. طيب، هو روح الحق. مين هو ده؟ النبي اخر الزمان الذي لا يقدر العالم ان يتقبله. مش كل الناس هتقبله. طيب، وبيقول لك في ذلك اليوم تعلمون اني انا في ابي. ما هو باين ان هو اله زي الله؟ لا طبعا. ما هو كمل بقى، بيقول لك تعلمون اني انا في ابي وانتم في وانا فيكم. يعني احنا، الله والرسل والمؤمنين، هدفهم ان الانسان يعبد الله بس. يعني احنا كلنا في بعض، انا في الاب والاب فيا، انا فيكم وانتم في. مش معناها ان كلنا بقينا الهه، لا، معناها ان كلنا هدفنا واحد، ان حضرتك كانسان تؤمن ان في الله وتعبده. طيب كمل. اما روح الحق المعين الذي سيرسله الله باسمي فإنه يعلمكم كل شيء ويذكركم بكل ما قلته لكم. نبي آخر الزمان لازم تبقى معاه شريعة فضلة كمان لآخر الزمان، بيعلمك من أول ما تصحى لغاية لما تنام. أول ما تصحى تذكر ربنا، بتقول إيه، بتصلي إزاي، بتتعامل مع الناس إزاي، بتتعامل مع المجتمع إزاي، لو في حروب إيه أداب الحروب، لو في صلاة إيه أداب الصلاة، لو في خلاف إيه أداب الخلاف، لو في طريق أداب الطريق. بيعلمك كل سلوك في الدنيا، إزاي تخش الحمام حتى وإزاي تخرج منه. بيعلمكم كل شيء. ده مين بقى؟ روح الحق، نبي آخر الزمان. فقال لهم في الأخير: سلام أترك لكم سلامي. قال لهم لازم تفرحوا ليا لأن أنا رايح إلى الآب، لأن الآب أعظم مني، لأن الآب ده الله، إنما أنا مجرد رسول. أنا أكلمكم كثيرا بعد، لن أكلمكم كثيرا بعد. ليه بقى؟ لأن سيد هذا العالم قادم، نبي آخر الزمان عليه السلام قادم. المسيح يبشر هنا ومبشرا بنبي يأتي من بعد اسمه أحمد، ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد عليه السلام وعلى المسيح السلام.